اليوم جبته للبستان. شلونك؟ هناك مالتهم اربع نخلات نبقى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اجوني خطار طبعا اليوم، ما اعرف شنو اللبس. تعال بس تقعد علي. السلام عليكم شباب، طبعا من يوم سامر اليوم شفنا اللعبة مال العراق، والحمد لله والشكر فازوا اخواننا، الله يوفقهم. ان شاء الله.